tout le monde. Aujourd'hui, on va voir la deuxième partie qui concerne le traitement de texte. C'est la saisie d'un texte et les outils de correction linguistique. Tout d'abord, on va voir la définition de la saisie. Alors, saisir un texte est le fait de le taper sur ordinateur à l'aide du clavier pour obtenir un texte numérisé. Pour saisir un texte, il faut utiliser le logiciel de traitement de texte, et exactement Microsoft Word. Alors شنو هي العملية ديال لا سيزي ان تكست؟ alors saisir un texte غادي نحل واحد لو فيشي جديد باش انني نشرح لكم. alors saisir un texte باغ اكزومبل فاش كنكتب باغ اكزومبل بونجور. alors فاش كنكتب هاد العملية سميتها لا سيزي، يعني فاش كنكون كنكتب في لو دوكيمون مزيان. alors فاش كنبغي نكتب ضروري انني كنحتاج لو كلافيي، و تاني حاجة خاصني واحد لوجيسيال دو تريتمون دو تكست. وشرحنا في الحصة الفايتة شنو هو لو تريتمون دو تكست. هو واحد لوجيسيال اللي كيمكننا من اننا نكتبو فيه نديرو لا ميزون فورم ماشي من بعد غادي نشوفوه. الوغ حنا قلنا كاين بزاف ديال لي لوجيسيال دو تريتمون دو تكست. باغ اكزومبل نسولكم واش لوجيسيال بانت واش ممكن انني نكتب فيه مثلا ان كور بحال هكا. داكوغ، يعني كل لوجيسيال و لو رول ديالو. لوجيسيال بانت كنرسم فيه، لوجيسيال مايكروسوفت وورد سي ان لوجيسيال دو تريتمون دو تكست، يعني كنكتب فيه كنعالج فيه النصوص. الوغ حنا غادي نخدمو بلو مايكروسوفت وورد مزيان. Alors, deuxièmement, c'est l'utilisation du clavier pour la saisie. Premier point, pour séparer les mots, on utilise la touche espace. Alors, فاش كنبغيو نكتبو ما كنكتبوش كاع لي مو اتاشي بيناتهم، يعني ملاصقين بيناتهم. مثلا كنكتبو بونجور تو لو موند بحال هكا. داكوغ. الوغ بونجور يعني صعيب اننا نقراو، سي ديفيسيل، واصلا هاد الكتابه خاطئه، يعني هذه كتعتبر كلها كلمه واحده بالنسبه للوورد. يعني شنو كنحتاج انني ندير ليسباس بين كلمه وكلمه. يعني شنو خاصني ندير اسباس هنايا بين بونجور و تو، خاصني ندير اسباس بين تو اي لو، وخاصني ندير اسباس بين لو اي موند كوم سا. maintenant عندها سونس بونجور تو الموند. داكوغ. الوغ فاش كنكتب شي كلمه خاصني نكليكي على لا توش اسباس، هذيك لا توش طويله اللي كاينه في الكلافيي، وكنكتب الكلمه الاخرى. Deuxième point, pour revenir à la ligne, on marquait la fin du paragraphe, on utilise la touche entrée. Par exemple, فاش مثلا كنبغي نرجع للسطر، اشنو كندير؟ مثلا bonjour tout le monde، بغيت نكتب شي حاجه هنايا. داكوغ. الوغ شنو كندير؟ كنكليكي على لا توش اونطري اللي كاين عندكم توجور في الكلافي، ها رجع ليا للسطر. ولا مثلا بغيت ندير باراغراف جديده كنكليكي على اونطري. Troisième point, pour les signes de ponctuation. Soit تكون point d'exclamation, là d'interrogation, là deux points, ou là point virgule, il faut mettre l'espace avant et après le signe. Alors فاش كيكون عندكم les signes de ponctuation ضروري خاصنا نديرو اسباس قبل من ديك لو سين دو بونكتواسيون اي ابري، قبل منها ومن بعد منها. ندير لكم اكزامبل مثلا سي فري باردون فوالا. الوغ هاد لو سين دو بونكتواسيون، هاد العلامه التعجب خاص قبل منها خاص يكون اسباس، ها هو اسباس، وخاص يكون من بعد منها اسباس. داكوغ، خاص يكون قبل منها ومن بعد منها. هادشي راه بالنسبه لعلامه التعجب وعلامه الاستفهام و دو بوين و بوين فيرغول مزيان. Alors maintenant, dernier point, pour les signes slash, point, virgule, il faut mettre l'espace uniquement après le signe. Alors فاش كيكون عندنا مثلا فاش كيكون عندنا سلاش ولا اونتي سلاش ولا بوين ولا فيرغول، هنا ما كنديروش اسباس قبل، كنديرو غير من بعد. مثلا غنكتب بونجور باردون بونجور وغادي ندير فيرغول.
باردون فيرغول داكوغ. هنا راه مدارش اسباس، الوغ إلا رديتو معايا البال راه فاش بغيت نكليكي على دو بوين راه داليا اسباس بوحدو، راه ماشي أنا اللي درتو داكوغ، ولكن أنا واش ندير دو بوين بغيت ندير فيرغول فوالا، كنكتب بونجور كنكتب لو مو وكنكتب موراها مكاينش اسباس بين هاد الفاصلة وهاد لو مو، وعاد باش كندير اسباس هنا ضروري ندير اسباس، كندير اسباس من بعد سلاش نقطة والفاصلة وغادي نكمل باردون كوم سا، يعني ليسباس قبل من هاد الفاصلة مكاينش ولكن من بعد منها كاين، هادو راه ضروري خاصكم تحترموهم، إلا محترمتهمش يطلعلك إيغور مثلا بحال هنايا، شتي يعني شنو غادي ندير، غادي ندير كليك دغوا وغادي نقول شتي قالوليا خاصك ديري اسباس من بعد لو سين فيرغول مزيان. Alors maintenant, on va voir la sélection, déplacer, sélectionner, déplacer et copier un texte. Alors, غادي نشوفوا دابا les étapes كيفاش غادي نديروا la sélection, كيفاش غادي ندير déplacement, كيفاش غادي ندير copier un texte. مزيان. Alors la sélection شنو كتعني la sélection؟ شرحتها لكم من قبل. في النوسيون ديال لي دوسيي ولي فيشي ماشي مشكل غادي نعاودوها. Alors sélectionner شنو كتعني؟ يعني كنختار soit le titre, soit le mot, soit le paragraphe اللي بغيت أنا مثلا نديرلها ديبلاسي، يعني مثلا نغير لها المكان ديالها ولا مثلا ناخد نسخة عليها ولا داكوغ. alors شنو غندير؟ alors premier point pour effectuer une opération sur un texte il faut le sélectionner soit à l'aide de la souris soit par le clavier en utilisant la touche contrôle et les touches de direction. alors شنو كنديرو إلا بغينا نديرو لا sélection كنديرو لا sélection soit بلا souris soit بالكلافي. alors la souris كيفاش كنديرو لا sélection كنديروه بلا touche gauche كنسيليكسيوني كوم سا مثلا هاد الباراغراف بغيت نديرلها لا sélection داكوغ. alors كنبدا من هنايا وكندير لا sélection كوم سا سي كلير مزيان. هادي لا sélection بلا سوري. بالنسبة للكلافي إلا بغينا نديرو لا sélection كنكليكي على كونترول alors pardon ما كنكليكيش على كونترول كنكليكي على شيفت. alors فين هي لا توش شيفت هي ديك لا توش اللي فيها واحد السهم طالع للفوق. alors كنكليكي على شيفت هي الأولى. alors هاد الباراغراف بغيت نديرلها لا sélection هادي بغيت نديرلها لا sélection بالكلافي. alors كنحط لي كيرسور في الديبي ديال الباراغراف كنكليكي على شيفت قلت شيفت هي داك السهم اللي طالع للفوق كنكليكي على شيفت وكنكليكي على لي توش دو ديريكسيون هادوك لي توش اللي واحد طالع للفوق واحد هابط لتحت واحد غادي لليمين واحد غادي لليسار وكنكليكي على التوش دو ديريكسيون اللي غادي لليمين وكنسيليكسيوني كوم سا داكوغ. هادي هي الطريقة باش كندير لا sélection. الله يخليكم صحوا هاد شيفت ماشي كونترول مزيان. alors pour copier un texte à l'aide du clavier on fait la combinaison contrôle plus C. إلا بغيت ناخد نسخة على واحد لو تكست كنكليكي على contrôle plus C. exemple مثلا عندي هاد الباراغراف مهمة بغيت ناخدها نهز هاد الباراغراف ونحطها مثلا من بعد هاد البوان نحطها هنايا. اشنو كندير اول حاجه كنديرو لا sélection غادي ندير لا sélection بلا سوري داكوغ. وشنو كندير كنكليكي على كونترول بلس سي. كيفاش كنكليكي على كونترول بلس سي قلتها لكم في القسم كنكليكي على لا توش كونترول اللي راه مكتوبه فيها سي تي ار ال كنكليكي على كونترول
اول حاجه خاصني نسيليكسيوني، يعني كنقول ليه هذا هو لو تكست اللي بغيت ناخد نسخه عليه، كنكليك على كونترول، كنحط على كونترول هو الاول، عاد باش كنحط اصبعي على سي وكنطلق وكنحيد اصبعي من لا توش سي، لا توش اللي فيها لا لتر سي، وكنعاد باش كنطلق من لا توش كونترول، كنكليكي هنايا في لومبلاسمون اللي بغيت نحط فيه داك لو تكست، كنكليكي في لومبلاسمون اللي بغيت نحط فيه لو تكست، كنكليكي على كونترول في. الوغ بور كولي ان تكست on fait كونترول بلس في، داكوغ، كنكليكي على كونترول بلس في نفس الطريقه. فوالا دابا شنو درت خديت نسخه على هادي، على هاد الباراغراف الاولى خديت نسخه عليها وحطيتها لتحت، راه هادي نسخه على هادي. الوغ غادي نحيدها هادي الا بغينا نديرو كوبي باستعمال الكلافي، الا بغينا نديرو كوبي يعني ناخد نسخه باستعمال لا سوري، كنسيليكسيوني كندير كليك دروا، كنكليكي على كوبي، كنكليكي في لومبلاسمون اللي بغيت نحط فيه الباراغراف، كندير كليك دروا وكنكليكي على كولي. مزيان داكوغ. Alors, troisième point pour couper un texte en fait. Alors هاد الأولى كوبي يعني نسخة، وهادي كوبي يعني كناخد لو تكست ولا الباراغراف ولا داك لو مو وداك الكلمة ولا داك لو تيتر من داك لومبلاسمون وكنحطو في لومبلاسمون آخر، يعني ما كنخليش مورايا الباراغراف. ندير لكم اكزامبل. Alors pour couper un texte on fait contrôle plus X. الوغ كنسيليكسيوني دابور هاد الباراغراف، هاد الباراغراف مثلا قلت بلي هادي مخاص لومبلاسمون ديالها مخاصهاش تكون الاولى، خاصها تكون هي الاخرى. الوغ شنو كندير، كنسيليكسيوني الباراغراف وكنكليكي على كونترول وكنكليكي على اكس، راه ما مسحتهاش. الوغ كنكليكي في لومبلاسمون اللي بغيت نحط فيه هذاك الباراغراف وكنكليكي على كونترول كنكليكي على في. الوغ شنو درت دابا، درت ديبلاسمون يعني بدلت لومبلاسمون لداك الباراغراف من داك لومبلاسمون اللي كان فيه وغيرت ليه لومبلاسمون. هذا بالنسبه بالنسبه اللي بغينا نديرو ديبلاسمون بالكلافي. الا بغينا نديرو ديبلاسمون بلا سوري شنو كندير، كنسيليكسيوني اول حاجه كما قلت لكم كندير لها سيليكسيون، كندير كليك دروا كنكليكي على كوبي الاولى ندير فيها داك المقص، كنكليكي على كوبي كنحط لو كيرسور في لومبلاسمون اللي بغيت نحط فيه الفيشي، سواء هنا سواء شي لومبلاسمون اللي كنحط هنا، وكندير كليك دروا وكنكليكي على كولي. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الباراغراف مزيان. Alors, troisièmement, l'insertion d'objets dans un document. Alors, l'insertion d'image. l'insertion شنو هي كلمة insertion؟ insertion يعني إضافة، كنزيد كنضيف مثلا الفيشي ديالي شي مرات كنحتاج، ولا هاد الدوكيمون ديالي شي مرات كنحتاج نزيد فيه إيماج مثلا. Alors غادي نشوفو les étapes à suivre pour insérer une image. Alors l'insertion d'image, pour insérer une image, on clique sur le ruban insertion, puis sur image ou sur image clipart, puis choisis l'image, puis cliquez sur insérer. مزيان. alors هادو هما الخطوات اللي كنتبعو باش نانسيري ليماج، باش نضيف ايماج. alors غادي نرجع للسطر. alors ليماج بغيت نزيد نخدم معكم واحد ليكزومبل، ولا مثلا نخدمو في هاد لو دوكيمون اللي كنشرح فيه هنا. مزيان. الوغ بغيت نزيد انا واحد ليماج هنايا، بغيت نضيف واحد الايماج هنا. الوغ شنو كندير، كنكليكي على انسيرسيون وكنكليكي على ايماج. الوغ وكنقلب على واحد ليماج مثلا هادي، كنكليكي عليها وكنكليكي على انسيري يعني كنضيفها اضافه. فوالا maintenant j'ai inséré l'image. وهادو لي فورما ديالها. هاد الفورما ممكن هاد الفورما امتى كتبان لكم، واخا نكليكي هنايا في هاد لو تكست الفوق مشات ليا فورما ما بقاتش عندي، اخر حاجه كان عندي افيشاج. الا بغيت تبان ليا هذيك الفورما خاصني نسيليكسيوني ولا خاصني نكليكي على ليماج وها هي بانت ليا. داكوغ كنختار الشكل اللي بغيت، واش بحال هكا ولا تكون اونكادغي ولا نتوما كتختاروا الشكل اللي بغيتو.
أنا مثلًا نكليكي عليها كومسا نختارها بحال هاكا، نختار الفورما ديالها بحال هاكا، مزيان. ألوغ دابا شفنا لي زيتاب باش نانسيغي ليماج. ألوغ ماتنون غادي نشوفو لي زيتاب à suivre pour insérer une liste et d'un tableau. مزيان. ألوغ أشنو كتعني une liste؟ نرجع لواحد لا لين جديد. ألوغ شنو كتعني une liste؟ باغ إكزومبل عندي واحد القائمة. ألوغ إلا رديتو البال ديك القائمة اللي كيكونو فيها لي بوان بحال هنايا أنا كنشرح ليكم، كنقول لكم بروميي بوان بحال هاكا، داكوغ؟ ألوغ هادي liste. liste avec des puces هادو كيتسماو دي puces هاد لي بوان كيتسماو دي puces. كاين 3 types de des listes كاين avec des puces avec des numéros et liste à plusieurs niveaux. ألوغ غنشرحهم ليكم كاملين. ألوغ باغ إكزومبل غادي نكتب باغ إكزومبل bonjour bonjour pardon bonjour. ألوغ عندي هنايا مثلا عندي هاد لا ليست، هاد لا ليست بغيت نديرها une liste avec des puces، يعني ندير سوا نقطة سوا غادي نوريكم الأشكال اللي كاينين. ألوغ باش كنبغي نديرو liste avec des puces كنكليكي على accueil، من بعد كنكليكي على هاد السهم، فاش كنكليكي عليه كتبان ليكم puce. ألوغ كنكليكي عليه وكنختار البوش اللي بغيت، واش هاد البوش ولا هادي ولا هادي ولا هادي ولا هاد البوش، كاين بزاف ديال لي بوش، ولا هاد البوش ولا هادي ولا هاد البوش ولا هادي، داكوغ. ألوغ باغ إكزومبل أنا غنختار هادي، سي كلير؟ مزيان. ألوغ ماتنون غادي ندير واحد ليست أخرى ولكن هاد المرة بلي نيميرو ماشي بهاد لي بوس. ألوغ غادي نكتب bonjour باردون، مزيان. ألوغ هاد لا ليست اللي غادي ندير دابا غادي نديرها بلي نيميرو، يعني تكون هنايا عندي أولا هنا ثانيا هنا ثالثا. ألوغ كنسيليكسيوني بحال هاكا، كنكليكي على هاد السهم. ألوغ هنا إلا رديتو البال كتكون عندي واحد جوج ثلاثة، وفاش غير كتحطو الكيرسور كتبان ليكم نيميروطاسيون، كنكليكي على داك السهم وكنختار واش بغيت ندير أولا ثانيا ثالثا ولا أولا كبيرة ثانيا كبيرة ثالثا كبيرة ولا A B C ولا I 2 I 3 I إتسيتيرا. ألوغ باغ إكزومبل غادي ندير أولا ثانيا ثالثا. ألوغ هادي ليست افيك دي بوس وهادي ليست نيميروطي، مزيان. غادي نشوفو لا ليست الثالثة. ألوغ نسيت مقولتش ليكم، فاش إلا رديتو البال راه فاش كنبغي ندير لا ليست ضروري خاصني ندير لا سيليكسيون، راه إلا سيليكسيونيت مثلا غير هاد جوج، هاد الأولى مغاديش يطبق ليا عليها لا ليست. غادي نعطيكم مثال هنايا، شتي حيت هادي ما سيليكسيون ما دارش فيها لا ليست. ألوغ إلا بغيت ندير لا ليست كنسيليكسيوني كلشي. ألوغ درنا ليكزومبل الأول liste avec des puces، ليكزومبل الثاني liste نيميروطي، ليكزومبل الثالث liste avec ولا avec des plusieurs niveaux، liste à plusieurs niveaux. ألوغ كنكليكي وهنايا كنختار هاد لي نيفو، واش كندير أولا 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 أولا، المهم كنختار لي نيفو ولا بحال هاكا، يعني كيكونو مختلفين في لي بوس، ولا أولا A I إتسيتيرا ولا باغ إكزومبل كوم سا. كتختارو الشكل اللي بغيتو نتوما، داكوغ، مزيان. مزيان. دابا شفنا كومون انسيغي
Comment insérer une liste. Alors maintenant, on va voir comment insérer un tableau. Alors غادي نشوفوا كيفاش نانسيري un tableau. Alors هادشي غادي نحيدو. Comment insérer un tableau. شي مرات كنحتاج انني نكون مثلا في واحد الدوكيمون ديالي كنحتاج ندير واحد لو طابلو مثلا ندير فيه احصائيات. كيفاش كندير هاد لو طابلو؟ كنكليكي على انسيرسيون ديما فاش كتبغيو تضيفوا شي حاجه كتكليكي على انسيرسيون. انسيرسيون هي اضافه. كنكليكي على انسيرسيون كنكليكي على طابلو. فوالا طابلو. كنختار يا من هنا مثلا كنختار فيه جوج ديال لي كولون ومثلا كومسا 4 ديال ليلين ولا اللي بغيتو كتختاروا اللي بغيتو على على حسب البزوان ديالكم ولا كنكليكي على انسيري ان طابلو وكنكتب ليه كيقول لي النومبر دو كولون مثلا كنقول ليه بغيت مثلا جوج ديال لي كولون لو نومبر ديال ليلين مثلا كنقول ليه بغيت 4 ديال ليلين وكنكليكي على اوكي. الوغ عندي ها الكولون الاول قلت لي جوج ديال الكولون هذا كيتسمى كولون وها الكولون الثاني بالنسبه لليلين باردون ها لا لين الاول هذا لا لين الثاني لا لين الثالث ولا لين الرابع قلت لي عطيني بغيت طابلو ديال جوج فيه جوج ديال لي كولون يكونوا فيه 4 ديال ليلين. هنايا الا رديتو البال الفوق هنا كنكتب مثلا لو نو باغ اكزومبل هنايا اج مثلا احمد اج باغ اكزومبل 2 ans par exemple Sarah par exemple 20 et par exemple Saad par exemple et leur âge est par exemple 15 ans مزيان. alors إلا بغيت ندير la mise en forme و لو طابلو شنو كندير إلا رديتو البال فاش إلا كليكيت هنا يعني برا ديال لو طابلو انا ما كليكيتش في لو طابلو يعني هنا خارج لو طابلو اخر اونغلي كتبان لي هنايا افيشاج فاش كنكليكي على الوسط لو طابلو كيبان ليا وكتزاد لي واحد لونغلي هنا اللي هي اونغلي كرياسيون. الوغ هنا كنختار الاشكال اللي بغيت واش بغيت بهذا الشكل ولا هذا الشكل كاين اشكال بزاف كتكليكي على هذا السهم وكتختار الشكل اللي بغيتو. باغ اكزومبل بحال هكا مزيان. الوغ هادو هما لي زيتاب باش كنانسيري ان طابلو مزيان. Alors troisièmement, l'insertion d'objets WordArt. كيفاش كنانسيري objet WordArt. Pour insérer un objet, on clique sur la commande WordArt dans le ruban insertion. Pour changer le format d'objet WordArt, on fait un double clic dessus puis on choisit l'autre format. Alors par exemple, pardon, هنايا عندي WordArt. Alors maintenant غادي نشوفو كيفاش نانسيري وورد ارت. قلنا الا بغينا نديرو لانسيرسيون كنكليكي على اونغلي انسيرسيون كنكليكي على وورد ارت فوالا وورد ارت وهنا كنختار وورد ارت اللي الشكل اللي بغيت. باغ اكزومبل هنا كنختار لو تكست اللي بغيت ولا لو مو اللي بغيت ولا لو تيتر اللي بغيت. باغ اكزومبل غنكتب بونجور غنكليكي على اوكي. الوغ رديتو البال كيفاش دايره غادي ندير شي وورد ارت اخر جديد غير باش يبان لكم الفرق. باغ اكزومبل هذا الشكل نكتب بونجور. الوغ واحد اخر واحد الشكل اخر ايتترا. ثم جربوا الاشكال كلهم. الوغ الا بغينا مثلا نغيروا هذا الشكل
مثلا هذا الشكل ما عجبنيش، بغيت ندير شي شكل اخر، كندير دوبل كليك وهنا كيطلعوا لي الاشكال فوق ما كيطلعوا لي الاشكال، واش بغيت هاد بحال هكا ولا بحال هكا ولا بونجور كومسا، كتختاروا الشكل اللي بغيتو. بحال هكا مزيان. Alors maintenant, on va voir les outils de correction linguistique. Alors, الوورد كيدير لينا الcorrection، مثلا إلا مثلا كتبت شي كلمة خاطئة هو كيصححها ليا. Alors certains logiciels de traitement de texte possèdent un dictionnaire et un correcteur linguistique. Alors كاين des logiciels de traitement de texte اللي فيهم le dictionnaire et un correcteur linguistique وكيصحح لينا الأخطاء. اللغوية طبعًا. Ce correcteur détecte les fautes de frappe ou les mots inconnus du dictionnaire du traitement de texte et les souligne en rouge pour les fautes d'orthographe. Alors كيسطر لينا على les fautes d'orthographe كيسطرنا عليهم بالأحمر و en vert pour les fautes de grammaire. وفاش كنخطئو في الجرامير كيسطر لنا على ديك الكلمة bleu vert. Pour corriger, il suffit de faire une clic droite sur le mot souligné et choisir le mot juste dans la liste des propositions de correction possibles. واخا نشرح لكم هنايا نرجع نسطر. alors par exemple بغيت نكتب واحد الكلمة وديك الكلمة مثلا بونجور ما رديش بغيت نكتب مثلا بونجور وما رديش البال مع الزربة كتبتها خاطئة، كتبت مثلا بونجور بحال هكا، إلا رديتو البال سطر ليا عليها بالأحمر. علاش سطر ليا عليها بالأحمر؟ يعني كيقول لي هنا راه عندك خطأ. ألوغ فاش كنبغي نصحح هاد الخطأ كندير كليك دغوا فوق هاد الكلمة، كندير كليك دغوا وها هو صحا ليا، عطاني دي بروبوزيسيون هادو اقتراحات، قال ليا واش بغيتي تكتب واش كتقصد هاد بونجور ولا باجور ولا بونجور كومسا. ألوغ كنكليكي على بونجور. سي كلير؟ ألوغ نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا ويكون كلشي واضح كلشي مفهوم و et bon courage.